من أكتر الأطباق اللي كلنا بنحبها طبق السي فود، وأكيد أحلى سي فود هو الجمبري البتر فلاي. إيه رأيكم نعمله النهاردة ونتبله بتتبيلة روعة هتخلي الجمبري مش بس جوسي، لكن كمان هتخلي لونه وطعمه يجنن، مستحيل هينشف منكم. هنعمل مع الجمبري البتر فلاي صوص الجمبري الكريمي الوهمي اللي هيخلي الطبق مميز جدا، وهنعمل جنبه السلطة الخضراء بالشبت والرز الأبيض المفلفل. أول حاجة طبعا هنحضر الجمبري وهنشيل منه كيس الرمل، هنشق الظهر. أنا شقيت الظهر، شلت منه كيس الرملة، وهنضف الراس، هنضف الحويصلة اللي بتكون موجودة في نهاية الديل. كل ده بيعمل طعم ممرر في الجمبري ويبوظ الطبق، ضروري جدا كل ده يتشال. بعد ما بنضفه لازم نغسله كويس ونحطه في مصفى علشان مش عايزين أي مية تتبقى فيه. هنحضر التتبيلة: معلقة كبيرة مستردة، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة كمون، معلقة صغيرة فلفل أسمر أو أبيض، معلقتين كبار من عصير الليمون، معلقة كبيرة من أي زيت نباتي، ومعلقة صغيرة من الثوم المهروس. هقلب الصوص كويس. التتبيلة دي هتكفي معايا نص كيلو الجمبري اللي أنا هعمله. هنضاعف الكمية لو هنزود الجمبري. بعد ما الجمبري يتصفى من المية هرصه بحيث أعرف أتبله، خلي القشر هو اللي من تحت ولحم الجمبري من فوق. هتبل الجمبري وهنسيبه في التتبيلة أقل حاجة ربع ساعة. هحط طاسة على النار فيها زيت قليل وأدهنها بالفرشة. هسيب الطاسة تسخن كويس وبعدين هنزل بالجمبري واحدة واحدة. ما ينفعش ننزل بالجمبري مرة واحدة علشان مش عايزين الطاسة تبرد. لو الطاسة بردت الجمبري هيفقد السوائل بتاعته وهينشف منكم، ودي ملحوظة مهمة جدا، لازم تنزلوا الجمبري حبة حبة علشان الجمبري يفضل محتفظ بالعصارة بتاعته. بعد ما نزلنا الجمبري كله هنسيبه شوية، بلاش تقلبوه مباشرة، لازم تسيبوه شوية لحد ما تحسوا انه بدأ ياخد لون. هقلبه بالراحة. الجمبري ما بياخدش وقت كبير على النار، مجرد ما بيبتدي يغير لونه بيبقى هو كده خلاص استوى. قلبته كله، هسيبه بس دقايق اتأكد ان كل لونه اتغير. هشيله من الطاسة وهحطه في طبق، وفي نفس الطاسة هعمل الصوص علشان انا عايزة الصوص اللي انا هعمله ياخد من طعم الجمبري اللي انا شوحته على النار. حطيت معلقتين كبار من الزبدة، ولما سخنت الزبدة حطيت عليها معلقة كبيرة من الدقيق. أهم حاجة دي بيكون نص كمية الزبدة.
لازم المادة الدهنية تكون ضعف كمية الدقيق. الدقيق ما عمليش كرات من الدقيق. بعد ما الدقيق غير لونه ضفت عليه الحليب كامل الدسم، وانا ضايفة عليه شوية من الكريمة. ممكن تحطوا حليب بس، نحط الحليب شوية شوية لحد ما التقل يبقى مناسب بالنسبة لكم. بعد ما يغلي هنحط معلقة صغيرة من الثوم المهروس، معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة فلفل أبيض، وبشر ليمون، ومعلقة كبيرة من الشبت المفروم، ومعلقة كبيرة من عصير الليمون. هقلبه وهسيبه لحد ما المكونات كلها تمتزج مع بعضها وتاخد غلوة بسيطة. طفيت عليها وهحط الصوص مباشرة فوق الجمبري. الصوص كريمي وريحته ملت البيت. هو الجمبري طعمهم وريحتهم تحفة. هصب الصوص مباشرة فوق الجمبري وهحط على الوش الموتزاريلا، وطبعا هنحطه تحت الشواية. مش هنحط وقت كبير، مجرد بس الجبنة ما تسيح وتاخد لون هنخرجه على طول. ما بياخدش أكتر من 10 دقايق تحت الشواية. أخدته وحطيته تحت الشواية وهبدأ أعمل الرز. حطيت زيت على زبدة، وغسلت كوباية من الرز المصري وصفيته من المية وضفته على الزبدة، وهقلبه كويس لحد ما اتأكد ان المادة الدهنية غلفت الرز، علشان الرز ما يعجنش ويطلع معايا مفلفل. هضيف عليه معلقة ملح وهضيف عليه مية بحيث تكون المية المغلية فوق سطح الرز بعقلة صباع. هسيب الرز لحد ما يبخر ميته، بس هسيب فيه شوية مية علشان الرز ما ينشفش منكم. غطيته وهديت النار لحد ما استوى الرز. الرز استوى وكل حبة بحبتها. الجمبري خلاص خلص، الجبنة أخدت لون، وكده طاجن البتر فلاي بقى جاهز. مش قادرة أقول لكم ريحته قد إيه جميلة. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة، ولو عجبتكم الوصفة يا ريت تقولوا لي رأيكم في التعليقات، ولو عندكم أي سؤال يشرفني جدا إن أنا أرد عليكم. هنغرف الجمبري. بصوا بقى الجبنة ومطتها ولون الجمبري قد إيه رائع. الجمبري البتر فلاي أنا بعتبره المنقذ في العزومات، رغم إنه بيطلع طعمه وشكله يجنن، لكن مش بياخد مننا وقت كبير وبينجز معانا كتير في الوقت. غرفته في الأطباق. بصوا بقى الجمبري قد إيه لونه جميل، وفي نفس الوقت استوى وفضل محافظ على نفسه، ما تبهدلش مني. جوسي والعصارة بتاعته فضلت فيه. الجبنة الموتزاريلا رائعة معاه.
والصوص يجنن. جربوه بالطريقة دي بجد فعلا هيعجبكم جدا. غرفت معاه الرز وعملت جنبه سلطة وقدمتهم مع بعض. فعلا من أجمل الأطباق اللي بعملها في البيت وبيعجبهم جدا. انتوا كمان جربوه هيعجبكم. طبق سهل جدا، ومن نص كيلو جمبري عملنا وجبة كاملة، وطبق مميز جدا، شكله ولونه وطعمه تحفة. أحلى حاجة في أطباق السي فود إنها تتعمل قبل التقديم مباشرة. ما ينفعش نعملها ونسيبها تبرد وبعدين نسخنها. كمان بلاش تتبلوها قبلها بيوم أو قبلها بوقت كتير. لو تبلناها قبلها بوقت كبير أكتر من اللازم الجمبري هيتغير طعمه وقوامه هيتغير ومش هيعجبكم أبدا. الأحسن إن احنا نتبله قبلها بربع ساعة كفاية جدا. وبألف هنا على قلبكم.